كان ما يقول لك في خاطر السيد مرحوم بالعيد وما خلى. في خاطر خويا احمد والاكبر عنده. وانا العام الجاي الله يحيينا العام الجاي. امين. ماشي 2032 كوني انا شرفت ما كنتش تنتمشى كان بالعيد. في خاطر خويا احمد والله يكمل لك ما راك تتمنى ان شاء الله. والله يرضي عليك الوالدين. في خاطر كنيا دي مرحبا وفي خاطر الدار ما لمد وما لمد الناس سنين. في خاطر خويا عاشور. في خاطر الكنية تاع مرحوم وفي خاطر خويا بالعيد بجوج. يعني الله يرحمه ما خلا. ثاني بات خويا سليمان في خاطر خويا كريمو. في خاطر الكومبانيه تاع الجزائر. مرحوم تاع الجزائر. هذيك هي مرحوم تاع الجزائر ودعم ميلو تاع بلجيك. ثاني بات الكومبانيه تاع بلجيك. السيادي لي زيميغري والله يوصلهم بخير ولا خير. عمي ميلود مرحوم الله يرحمه ما خلا. السيادي المرحمة. هاني بات الطوب والحجر. ها واللي غايب واللي حضر. هاني بات امين ميلود مرحوم الله يرحمه الكبر. هذه عاودها. في خاطر وليدات وفي خاطر الكوبانيه تاع بالجي. ولا ان شاء الله. انا درنا حليله بروكسل. في خاطر خويا كريمو، في خاطر الناس العاصمة، كنيا تاع مرحوم.